الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أستاذ سمير، حضرتك في السويد بقالك يعني نحو 20 عام تقريبا، يعني شهادتك أوضاع المسلمين في السويد، جهود العمل الدعوي في السويد، حضرتك شايفها بأي تقييم؟ لا، بالنسبة لجهود الدعوة الناس الأزهر مقصر صراحة. الأزهر يعني مقصر جدا، مش مقصر بس. لأن أحوال المسلمين هناك لا يعني زي ما بيقول إيه، لا تسر صديق ولا حبيب. فالمسلمين في الشوارع، اللي بيشرب خمرة، اللي بيزني، الأذان يأذن أو حتى في يوم الجمعة. يعني أنا الحمد لله ربنا كرمني وأخطب الجمعة بجانب عملي، فأنا لست من العلماء ولا داخل الشريعة ولا فقه، ولكن هم اختاروني. والله كده سبحان الله، ما لما الإنسان ربنا بيحب إنسان يحط الخير قدامه. طبعا أنا ما بشكرش بنفسي، لا ده بقول لك يعني. فواحد من الصومال بيتكلم عربي، كنت رايح مصلي الجمعة في مسجد بتاع البوسنة، المسلمين، الأخوة المسلمين. فقابلني قال لي أخي سمير، قلت له نعم. قال لي إن شاء الله إحنا خدنا مسجد. قلت له فرحت قوي. هو يقول لي المسجد وأنا يعني في قمة السعادة. قلت له فين اسمه محمد؟ فين يا محمد؟ قال لي أنت عارف المدرسة الإسلامية، مدرسة النور الإسلامية اللي كانت هم يروحوا مكان تاني وإحنا إن شاء الله هناخدها. قلت له ما شاء الله. قال لي وأنت تعمل خطبة. أنت تعملها. قلت له بس أنا مش خطيب. قال لي هو كده. فاستخرت ربنا. قلت له يا رب ساعدني. يعني أنا ما بدأت بقى أجيب كتب وأدخل على النت وربنا يجازيه خير الشيخ محمد حسان والشيخ محمد حسين يعقوب وبعض الشيوخ الكبار دول، فبقيت أخذ منهم. والله أحيانا كده كنت قاعد مثلا أحضر الخطبة، طبعا أنا مش بقولها طبعا لا بكتبها وأقولها برضه من الورقة. فأحيانا كنت أكتب الخطبة ويجي مثلا أفتح التلفزيون قناة اقرأ، الاقي نفس الخطبه اللي انا بكتبها الراجل بيتكلم عليها، مثلا بيتكلم عن التقوى. فلو واخد الحديث، في حديث مثلا جميل عن الرسول عليه الصلاه والسلام اروح كاتبه، في قصه اروح كاتبها وهكذا يعني. والحمد لله ربنا يعني قواني طيب في حدود دقيقه، ماذا تود ان تقول للمسلمين؟ ماذا يصنعون لتكون دعوتهم في الخارج اكثر قوه وتفعيلا؟ والله اقول للمسلمين يعني اولا يتقوا الله، التقوى زي ما قال سيدنا علي ابن ابي طالب. في المسلمين مليار مليار ونص. كلنا بنخش الجامعه بنصلي ماشي، كله بيصلي. طالع عندي هناك في السويد التليفون المحمول ده، هو ذات نفسه ده الاخ عمر دلوقتي يمكن يتكلم معاك عن الموضوع دوت. قال لي الكنيسه التليفون بيتقفل، ممنوع دخول الكنيسه بالتليفون، او يعني يتقفل يعني. تعرف هو هنا جاي ضج بنصلي الجمعه في مسجد النور، الشيخ بيقرا سوره الجمعه، هو راجل واحد قاعد عنده وفتح التليفون بيتكلم في التليفون. الشيخ قطع القراءه وقال له يتقي الله يا اخي، اسمع القران يا اخي. واخر يصور بالمحمول الشيخ وهو بيقرا. فانا عملت له كده يا اخي يكفي، يا اخي يكفي، وشاورت له كده والاذان بيأذن. قلت له عملت له كده يكفي، قلت له اسمع الاذان، ما دي بقى عباده. الناس في غفله. يعني الناس بتقرأ القرآن، بتقرأ في السنة، ولكن ولا تطبق قرآنا ولا سنة. الحمد لله رب العالمين. هو في المسجد ده خرجت جوه، كيف حالك يا عم الشيخ؟ يقول لك يا ساتر والله يا أخي الحال تعبان قوي، العيال مش لاقيين إيه، ويجيب لك الحال كله سيء. انت لسه جوه إيه؟ الحمد لله مفيش قنوع ولا رضا، مفيش، القناعة مش موجودة. في الختام بنشكر الأستاذ سمير على هذا اللقاء، وإن شاء الله تتواصل لقاءاتنا في كل زيارة للقاهرة إن شاء الله. وأنا أشكرك على هذا اللقاء. شكرا. لماذا أسلموا؟ أناس من الشرق، رموز من الغرب، قادة باحثون، مشاهير، رجال دين من غير المسلمين اعتنقوا الإسلام، فلماذا أسلموا؟ People from the East and the West, leaders, politicians, scholars, and even non-Muslim clergy all converted to Islam at one time or another. Why did they? Menschen aus Osten, Vorbilder aus Westen, unter denen die Politiker, Staatsmänner, die Forscher, die berühmten Leute von der ganzen Welt und die geistlichen Nicht-Muslims. Diese Leute sind mit der Zeit zum Islam gekommen. Warum haben diese Menschen den Islam angenommen? אנשים מהמזרח, סמלים מהמערב, מהם המנהיגים הפוליטיקאים והחוקרים והפופולריים
מהם אנשי הדת הלא מוסלמים התאסלמו במשך הזמן. אז למה התאסלמו? Tout le long de l'histoire humaine, de l'Est, de l'Ouest, de partout, des fameux, des politiciens, des leaders qui s'est converti pour l'islam. Pourquoi il s'est converti pour l'islam? Gente del Oriente, señalados del Occidente, de ellos líderes, políticos, investigadores, famosos y gente religiosa que no son musulmana y han creído en el Islam generación después de la otra porque se han convertido al Islam. لماذا أسلموا? Start with me waking up and depending on the time, possibly then making the morning prayers and eating a breakfast and go to work. I work as a game programmer in Sweden, which is a country that is not a Muslim country, so depending on our schedule, which can be possibly quite a lot of meetings, I have to reschedule or change the time of prayers accordingly. If this would be a Friday, I would go to the Stockholm Mosque, which is just a few minutes walk from my work, and there do the prayers. As working in the game industry is quite hectic, I work late, so most of the prayers will be done at work, which has posed no problem so far because we have a room which can be used as a prayer room. After my day at work, I usually go home or I go to my parents' place. And if I hang out with my friends, we can play games, we go out in the city, movies, all the normal things that people in my age do. If I go to my parents' place, we usually have discussions, and since I converted to Islam, the discussions quite often is on the topic of Islam. I'm very grateful for my parents not having any objections to me converting to Islam. They basically just said that if this is my choice and I truly believe in it, then this is the right path for me. And we have good discussions about why I convert and how our beliefs differentiate. And so far I have actually had no problem whatsoever converting to Muslim and being a Muslim in Sweden. I could believe that people coming to Sweden from other backgrounds and not being pale as me being could face some other difficulties, but for me my day hasn't changed and I converted. I do the same things I did before, and I just enjoy life as good as I can and try to be as a good Muslim in my daily life as I can be. كان هذا هو الجزء الأول من حوارنا مع المهتدي نيكولاس عمر. لا أقول من حوارنا معه لأننا كما رأيتم في الحلقة قمنا بحوار معه وقمنا بحوار مع بعض أصدقائه المقربين وقمنا بقضاء يوم معه في بيته، كيف يصلي، كيف يقرأ القرآن. أستأذنكم في أن يكون هناك حوار ثاني، حلقة ثانية. الحوار مستمر مع نيكولاس عمر في الحلقة القادمة إن شاء الله، وما تزال حلقتنا الإخبارية الحوارية متصلة في الأسبوع القادم إن شاء الله مع المهتدي نيكولاس عمر بأسراره الإيمانية. فانتظرونا في الأسبوع القادم مع الجزء الثاني من هذا الحوار والتحقيق. ريثما نلتقي في الحلقة القادمة إن شاء الله. أستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم. أحبكم في الله. على مائدة طاعة الله التقينا، وعلى مائدة طاعة الله تفترق أجسادنا ومرائينا، ولا تفترق قلوبنا. على خير نلتقي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دين الإسلام سعادتنا ورسول